الساعة 11. حلو ده، لسه عمري ما جاش. اقوم انا افطر بقى واشوف اعمل ايه. بس 11 بالليل نمت كتير. انا اتأخرت عليك يا محمد، معلش. الساعة تلاقيها 11:30 دلوقتي، معلش. اتأخرت قوي. طب بقول لك ايه، هات بقى اروح اجيب لي فطار بقى كده عشان انا مش قادر ولسه صاحي. يا اسطى انت عايز يعني فلوس صح؟ ايوه انا لسه صاحي. في بره تحت المكتب هتلاقي كده بتاع 20 جنيه، خدها وشوف انت هتجيب لك ايه، يعني اظن هيكفوك. انت مش عايز يعني تلعب وكده، تمام؟ ماشي. محتاج حاجة تانية؟ ماشي، روح انت خدهم بقى وانا هريح شوية كده، بس ما تتأخرش يعني. حاول تيجي على الساعة 12، الساعة 11 يا حاجة. ماشي. ماشي، سلام يعني. اجيب لي بقى حاجات حلوه. انا اخدت الفلوس هجيب لي. ماشي. صحوني من احلى نومة. حاضر يا عم بقى، لسه صاحي؟ انت عرفتني. خش. ظبطت نفسك انت وفطرت طبعا. لعبت. الساعة كام؟ الساعة 12 الا دقيقتين. الا دقيقتين؟ انا ما لحقتش انام يا عم. تيجي نروح نقعد على القهوة. قهوتي. بقول لك ايه، روح خد فلوس وروح هات لنا حاجة. روح بس انت. يا عم الباب مش عايز يفتح. ازاي يا عم الباب مش راضي يفتح؟ ما تلاقي الاكرة ولا الكالون، ما تعملها. مش عايز يفتح والله. انا جاي لك اصبر. مش راضي يفتح. معرفش انت عملت في ايه؟ ما عملتش حاجة. عملت في ايه؟ هو ايه يا عم الباب مش راضي يفتح؟ ايه ده؟ ماليش دعوة. ده الاكرة مفيش، ده الاكرة مفوتة. طب هنعمل ايه؟ معرفش. ما تسألنيش انا. مفوت البتاع مفوت. ايه اللي حصل؟ معرفش. ايه ده؟ ايه ده؟ المفتاح اختفى ازاي؟ ايه ده؟ ده النور اتطفى والمفتاح اختفى. حلوة دي. نور اتطفى والمفتاح اختفى. بقول اشعار يا ابني. طب المهم احنا فين ولا في ايه؟ ايه؟ المفتاح ازاي؟ اديك نشفة؟ نكسره؟ نفتحه بين ايديك كده. لا انا عايز صباع، انا عايز اتخن صباع في ايدي. بص الصباع ايه اللي يخش؟ احنا كده ايه الاصوات دي؟ ايه ده؟ في واحد بيقول لنا ممنوع نفتح الباب بعد الساعة 12. ايه اللي بيحصل ده؟ ايه الاصوات دي؟ هو انا اللي بتاع عامل كده ليه؟ الساعة 1 الظهر يا عم. هو ايه اللي حصل لنا امبارح ده؟ حقيقي ولا حلو؟ بس احنا ازاي هنخرج؟ ايه ده؟ ده المفتاح في الباب. طب جرب بقى، شوف انت افتح وانا جاي معاك اهو عشان نشوف ايه اللي هيحصل. واو فتح. بس ازاي؟ ايه ده؟ ازاي الباب فتح وامبارح كان مش عايز يفتح؟ طب انا همشي، انا بقى اروح اجيب حاجة بسرعة. ها؟ طلعت. بس في حاجة غريبة، ازاي الباب امبارح كان مقفول؟ انا افتكرت. امبارح كان في واحد اصلا سمعت صوت اصلا كان بيقول لنا كده ما ينفعش تفتحوا الباب بعد الساعة 12 بالليل. انا عرفت، بس ايه السر ده؟ مش عارف، ابقى اشوف بقى. بروح بقى عشان انا مش قادر.
من الصبح وتعبان قوي. الأوضة مفتوحة كده ليه؟ يا عم بس كده يا اسطى، بعت لهم الشقه دي وانا عارف ان فيها اصلا حاجات ملبوسه والشقه دي بايظه على الاخر والفلوس معايا ايه. بعت لهم الشقه خلاص، لبسوها خلاص. هو بقى ده صاحب الشقة، انا عرفت بقى بيستغفلنا اما طب عليه بقى. قفشتك بقى انت اللي بتستغفلنا كل دوت. طب ليه انا في انا واخويا كده؟ احنا عملنا لك ايه؟ الشقه مش هتتباع تتباع وانتوا لبستوها، فقلت ابيعها لكم. طب انا عايزك بقى تقول لي على السر ده. بص، كان في واحد ميت في الشقه دي، والشقه دي بيطلع فيها اصوات مرعبه ومحدش راضي يشتري ولسه الشقه 12 بالليل عشان هو ميت الساعه 12 بالليل بالظبط. اه وروحه بتظهر في نفس الوقت اللي هو ميت فيه. طب وايه العمل؟ انا كده ابلغ عنك الحكومة. لا خلاص، احنا خد فلوسك وتوكل على الله، ولا زي كانك شفت حاجه. انا رايح بقى انا ده اخويا. ماشي. محمد انا عرفت ايه اللي حصل، يلا نمشي من هنا بسرعة قبل ما الساعة 12 تيجي. ايه مالك جاي مستعجل كده ليه؟ وبعدين ايه اللي حصل يعني لكل ده؟ انا بقى يا سيدي هحكي لك. بس كده يا اسطى، بعت لهم الشقه دي وانا عارف ان فيها اصلا حاجات ملبوسه والشقه دي بايظه على الاخر والفلوس معايا ايه. بعت لهم الشقه خلاص، لبسوها خلاص. هو بقى ده صاحب الشقة، انا عرفت بقى بيستغفلنا اما طب عليه بقى. قفشتك بقى انت اللي بتستغفلنا كل دوت. طب ليه انا بس؟ هو ده كل اللي حصل. يلا بقى عشان نهرب من الشقة بسرعة. يلا بسرعة. غير مصر